دلوقتي يا جدعان كل سنه وانتم طيبين، انا داخل المحل ده بيبيع فوانيس اسمه الجندي، تمام؟ هشتري منه فانوس، فيلا بينا دلوقتي نشوف هنعمل ايه. كده عليك ولا انت اللي جاي له عند البيت؟ ايه الواد ده؟ انا كل ما اقلب الاقيه ده واد اتم خالص ومربي لي شعره وكل شويه يتنطط لي بالعجله. ده ايه يا عم ده؟ هو ناقص بقى اروح انا الاقيه اجي هنا الاقيه؟ فين البلوك يا جدعان؟ حد يقول لي اعمل البلوك منين؟ ايه ده؟ ده مصر. السلام عليكم. والله سعاده وبركاته، والله العظيم ده انا بتفرج على كل فيديوهاتك بجد والله؟ وبحبك كتير حبيبي والله، متابعك على طول باستمرار حبيبي والله يا ده انا ما بسيبش اي فيديو غير لما اتفرج عليه. حبيبي والله ده مصر ده انت، والله انا عايزك توصل على 100 ان شاء الله باذن الله يا صاحبي. انت بتتابع كل فيديو بجد؟ كل والله كل فيديوهاتك نفسك بجد. تتعلم حركات بالعجل وكده؟ يعني انا بص بحب كل حركاتك جدا حبيبي والله. بقول لحضرتك طيب، اتفضل. كنت عايز اشتري بس فانوس من الفوانيس دي، عامله كام؟ من غير فلوس خلاص، شوف اللي انت ربنا عايزه. يخليك، تسلم والله، الله يخليك. كل سنه وانت طيب الاول.